صباح الخير guys، كيفكم؟ الساعة 12:30. أقلكم شو صار بالملخص. أنا فقت أول شي على الساعة 7، رجعت نمت direct، فقت على الساعة 9. قمت صورت story هيك انه انا فايقه بكير، يعني صورت المكان اللي نحن فيه يعني والمسبح وهيك. حطيت غنية، رجعت نمت وكتبت عليها صباح الخير. فمين فضحني؟ لين فضحتني انه انا رجعت نمت. فانا فقت عن جد اقولوا على يعني 11:56، يعني اقول يعني 12 تقريبا. فعم نستنى. امبارح بعتنا لبسنا السباحة على المغسلة اللي هون مشان يغسلوا لنا اياهم وارجع البسهم اليوم. ف عم نستناهم لهلا، ما بعرف ليش لهلا، انا ما بعرف شو عم يغسلوا هن يعني. جلال ومصطفى نزلوا يسبحوا وغدروا فينا، وهلا عم نستنى ماما ولين. لين الله يسعدها نظفت البيت كله، ما بعرف يعني ست بيت ست بيت لين وبس. والله هلا بدي اورجيكم المسبح. okay guys، انا ما بشوفكم غير بحمام الفنادق، حمامات يعني. فبدي اعمل make up بسيط، عندنا هون علبة ال make up اتقل من حياتي. okay so اول شي يعني مو make up make up يعني، بس انه هيك اعدل خلقتي شوي مشان اذا نزلت على المسبح، لانه هلا رح ننزل بالمسبح. so اول شي رح نستخدم ال sunscreen. حبيته لطيف يعني، شكله لطيف، ما بعرف اذا هو لطيف ولا لا. okay هذا اللي جايبته لي بستخدمه. انا بحياتي ما استخدمت sunscreen على فكرة، بس انا بحاول استخدمه هالفترة، ما بعرف ليش. جميل جميل. okay so هلا بدي ال eyebrow gel، يعني بحس عم افتح افتح. okay فتح، لانه ايدي كلها sunscreen فما عم افتح منه. okay شوي اظبط خلقتي شوي يعني مشان يستقبلوني بالمسبح، مشان شي. okay هلا ما بعرف لازم يعني بقدر احط فوق ال sunscreen make up؟ لين بقدر احط فوق ال sunscreen make up ولا لازم احط primer؟ بتحس عادي يعني صار شي لوجهي عادي. okay so رح احط tint. تخيلي ما بصير.